السلام عليكم. طبعا اليوم راح افاجئكم بمفاجأة عظيمة. اليوم راح ينضم لمدرستنا الشعرية العريقة احد الشعراء الكبار الذين برز شنو؟ يعني برز طلع. يعني برز طلع. الذي ظهر على الساحة، طلع يعني ما عنده شعر. ظهر على الساحة، الذي ظهر على الساحة جديدا، وإن شاء الله سوف يبهركم بما يلقي من شعر عليكم. اسمعوا له. شكرا لك استاذنا يا بعد روح سعد الله الحبيب. بعد روح. تمنيتك ربيع مشكوك ما حد ياخذك. اوقف. تمنيتك، اسمع تمنيتك. شوف هاي الكلمة طبعا مو يعني مو هينة، مو عادية. كمل. تمنيتك ربع مشكوك ما حد ياخذك. ليش اختار الربع؟ لأن هذا الربع عزيز عند الأطفال، فاختار الربع. ما حد يدلنا له. وجرحنا على مودك. والربع مو خلصت هيك الساعة؟ لا عيد. تمنيتك ربع الله مشكوك ما حد ياخذك مني. خلاص هذا حبيبي لنا ثلاث كلمات. جميل. نوع شعر، نوع جديد. نسميه اخفاء. انجرحنا على مودك. الله اويلي هاي مالتها اويلي. انجرحنا على مودك وانت ما مجروح. الله طلعت مخلي لزقه. طفي.